الحمد لحضرة الجلالة، والصلاة والسلام على خاتم الرسالة. أما بعد، أيها المسلمون، إن سلسلة الأنبياء قد انتهت به. هذه قضية مسلمة لدى المسلمين جميعا، ليس فيها من شك، ومن تردد فيها فهو خارج من خطيرة الملة، مناقض لإجماع الأمة، مكذب بصريح القرآن والسنة. فقد قال الله تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وثبت في الأحاديث أنه صلى الله عليه وسلم العاقب الذي ليس بعده نبي. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فضلت على الأنبياء ب6: أعطيت جوامع الكلم، ونصرت بالرعب، وأحلت لي الغنائم، وجعلت لي الأرض طهورا ومسجدا، وأرسلت إلى الخلق كافة، وختم بي النبيون. وقد أخبر الله تبارك وتعالى في كتابه ورسوله في السنة المتواترة عنه أنه لا نبي بعده، ليعلموا أن كل من ادعى هذا بعده فهو كذاب دجال ضال مضل. فهذه النصوص كثير غيرها تبين لكل ذي عينين وعقل صريح وقلب سليم أنه لا نبي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن سلسلة الأنبياء قد انتهت به، وقد انقطع الوحي بوفاته صلى الله عليه وسلم. يقول الإمام الغزالي رحمه الله: إن الأمة فهمت بالإجماع من هذا اللفظ إنه لا نبي بعدي، ومن قرائن أحواله أنه أفهم عدم النبي بعده أبدا، وإنه ليس فيه تعبير، فمنكر هذا لا يكون إلا منكر الإجماع. فالمسلم يجب أن يكون معتقدا اعتقادا جازما بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو خاتم الأنبياء. فالإيمان بختم النبوة من المسلمات ومن الأمور المعروفة. وقد ادعى رجل النبوة في عصر الإمام الأعظم أبي حنيفة، وقال أنه عنده دليل على صحة نبوة، فقال الإمام الأعظم رحمه الله: من طلب منه الدليل فقد كفر، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح: إنه لا نبي بعدي. أيها المسلمون، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، فجعل الناس ويطوفون به ويعجبون له ويقولون: هلا بذيت هذه اللبنة؟ قال: فأنا لبنة وأنا خاتم النبيين. هنا يتصور الإنسان نفسه أمام بناء حجار كبير متين في أساسه، شامخ في عظمته، مرصوص في بنيانه، رائع في هندسة، متناسق في ألوانه، جميل في مناظره. وقد استغرق بناؤه أحقابا طويلة، وتعاقدت في إنشائه خبرات المهندسين وجهود البنائين وأيدي العاملين، حتى تكامل البناء من
في الأرض ليقوم بواجب عمارة الأرض وبنائها، ويحسن أداء الأمانة التي حمله الله إياها بمقتضي عبودية الخالصة لله تعالى، وأرسل إليه الرسل ليجعلوا منه الإنسان الخليفة الفاضل، فقاموا ببناء عقيدته وأخلاقه وتهذيب سلوكه وصفاته. وإن الأنبياء قد تعاونوا جميعا في بناء الإنسان، إذ قام كل نبي بما أوحى الله إليه ببناء لبنة في شرح الإنسانية، بدأ من آدم عليه السلام وانتهاء بخاتم النبيين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي وضع آخر لبنة وقد اكتمل بناؤه، ولم يعد بعده من حاجة إلى أنبياء ومرسلين، لأن الهدف من إرسال الرسل هو بناء الإنسان، وقد اكتمل بناؤه فانقطع الوحي وختمت الرسالات السماوية بالإسلام. وأقول قولي أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.